عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ جمعه مباركه. اليوم الجمعة كما كتشوفوها، الخضيره ديال الكسكسو، الدجاج، كلشي موجود. غن partager معكم الكسكسو ديالي ديال بنت الشاويه على حقه وطريقه. يلا تصنتوا معايا، خصوصا غتقولوا كسكسو شكون اللي ما كيعرفلوش. انا كنهضر مع البنيات اللي يلاه بداو حياتهم، اللي دخلوا القفص الزوجي، ان شاء الله الله يكمل عليهم بخير وعلى خير. تعلموا يديروا كسكسو حتى هما مع العائله، يجوا عندهم الحباب والصحاب. نبداو باذن الله. بسم الله. كناخذوا الدجاج كنديروه في الكوكوط، ها مغسول مقاد. كناخذوا البصله كنقطعوها هكا على الطول، ماشي رقيقه بزاف، غير شوية. هي هانتي كما كتشوفي كنقطعوا البصيله، كنتبعوها واحد المطيشه محكوكه، هي مطيشه وحده دايرة غير حبه. كنلوحو عليه على الدجاج والبصيله. كنديروا العطريه كما كتشوفي هنا، الخرقوم، واحد الطويمه ديال الكنور ديال الدجاج حيت دايرة الدجاجي ديال الدجاج، البزار، الملحه، سكنجبير، شوية الزيت، زويته رومية. صافي مطيشه الحك. بلاتي شوية تنشعل على البوطه حتى يهبط تهبط البصله والدجاج. دخل هانتي دابا من بعد ما تشحر لينا الدجاج، هانتي كتشوفي المريقه كي ولات خاثره. ديك المطيشه اللي حكينا راه كتختر لينا المريقه، كتغملها كما كنقولوا. كناخذ دابا الزيته ديال الحمص ديالنا كنرميوها، وتنرميو هاد المعلقة ديال مطيشات الحك. هاي هاد المعلقة صافي، وكنمرقو وكنسدو عليه شوية تيطيب الدجاج والحمص. انا درت معاك الطريقة باش ما يخسرلكش الدجاج ملي ديري فوق منه الخضرة. انا كنهضر على البنات المبتدئات، اما الناس اللي هذا تيعرفوا كسكسو والاصول ديالو راه كتعرف كيفاش تماشى معاه. دابا البنات اللي يلاه كيتعلموا كسكسو، هانتي ديري هكا ملي يطيب لك الحمص مع الدجاج غتحيديه، تحيدي هذا صافي. دابا هكا صافي ملي درنا الماء كنسدو الكوكوط. صافي وكنخليوها تغلى. دابا كنخليوها تغلى عاد كنجي مع نرمي معكم الخضرة، نوريك كيفاش ترمي الخضرة. دابا كندورو هنا الكسكسو حنا خويناها هنا. المهم القياس اللي بغيتي، انا درت كيلو ديال الكسكسو. انتي كترشيها بالماء. انتي الطريقة راه ساهله، رشي شوية الماء هكا ومشي، غيتمشي راه غيشرب، راه ما تخافي منه راه كيشرب الماء هو. صافي كتبقاي هكا هو تيشرب وانتي كتزيدي شوية الماء. ملي كيشرب هذا الماء عاد كديري نقيطه تاع الزيت. صافي وكنديروه في الكسكاس ديالنا. من بعد ما شرب لينا الماء ها هو نشف كما كتشوفي، كينشف كنزيدو نقيطه الزيت باش ما يكورش لينا. هكا كندهنوه باش يتحل، باش ما يجيكش مكور في الكسكاس ملي ديريه يتفور. حنا دايرين البرمة كتغلى في نفس الوقت. صافي كندهنوه تنرميوه في الكسكاس. بسم الله. صافي وكنديروه في البرمة ديالو كيتفور. دابا حنا من بعد ما الفوره الاولى. هانتي الكسكاس، هانا نرميو في القطعه. صافي، وغنرشوه بالماء، نرشوه مزيان باش حتى يشرب هذاك الماء ديالو. متخافيش منه، راه كيشرب، غير رشيه هو سخون، يكون سخون كيشرب الماء ديالو. صافي، شي كاس كبير هكا ديال الماء، غادي كتبقاي هكا بهاد الطريقه حتى كيشرب لك الماء. ملي كيشرب الماء عاوتاني راه كنرجعي نفس الطريقه، كديري الكسكاس وكترجعيه يطلع له التصويره ديالو. صافي، هكا كترميه في الكسكاس. طلع الثانيه، نعاودو عاوتاني نفس الطريقه، هكا ترشي عاوتاني بشويه ديال الماء والملحه، ما تنسايش الملحه. المهم انا تشوفوا معايا الطلعه الاخرى غنشوفوها. كندير لي انا واخا الكسكسو كندير لي ثلاثه تصويرات. انت اختي من بعد ما طاب لينا الدجاج، هانتي كيف ما كتشوفي المريقه جات مدغمره. كتحيدي الدجاج باش ما يتشتتلكش مع الخضره، ملي تبغي تسقي تلقاي الدجاج مجموع. حتى الحمص راه تقريبا طاب، غير هو تخليه يزيد مع الخضره حيت الحمص تيبغي شويه طيب. صافي، كتحيدي الدجاج هكا، صافي كتبداي ترمي الخضره، ديري المكور هو الاول ولا les choux، كل واحد شنو كيقول له. ها هو الاول تحت، كتلوحي فوق منه الفيته والخيزو والخضيره اللي عندك. كتزيدي شويه الماء باش تغطي الخضره. voilà، ما تكثريش الماء باش ما يجيكش، باش تبقى ديك التغميره ديال المريقه. صافي، كتسدي الكوكوط وتخليها طيب. ملي كنسدو هكا الكوكوط على ديك الخضره اللفت والخيزو حيت شويه كيشدو الطياب، غير شويه، عاد كنرميو القرعه والدنجال البطاطا حلوه والقبيطه ديال الربيع من الفوق، حيت هادو راه معروفين تيطيبوا دغيا. عندكم البنات دابا ها هي التكويره الثانيه طلعات، دابا هذه الثانيه غنديروا عليها مليحه كما كتشوفي، غير مليحه، ونرشوها بالماء. صافي، كترشيها بالماء وكتخليها ترتاح. ملي كترتاح كتشرب هاد الماء والمليحه ديالها. صافي، كنديروها في الكسكاس وكنطلعوها باش كنسقيو. صافي، هذه الاخرى كتخليها ترتاح وتطلعيها طلعه الاخرى باش كنسقيو. دابا كما كتشوفي معايا من بعد ما طاب الخيزو واللفت والمكور نص طيبه، كنرميو عليه الدنجال. اللي كيبغي الدنجال، اللي ما كيبغيش راه ماشي مشكل. عندنا بطاطا حلوه وعندنا البطاطا العاديه. بالنسبه للدراري اللي عندهم وليدات صغار كيبغيو البطاطا، اللي ما عندوش دراري صغار ماشي مشكل. والقريعه الحمراء والقريعه الخضراء، هاد القريعه كتجي غزاله تبارك الله وبنينه. هاد كتلوحيها صاينه، هادي حتى هي مغسوله ناضيه. صافي، كترمي القريعه وكتسدي الكوكوط، كتلوحي القبيطه ديال الربيع، قبيطه الربيع من الفوق، كتخليه هو الاخر باش كيعطيك ديك، باش كيبقى فيه الجهد. ديك الربيع هو الاخر باش كيبقى يعطيك داك الجهد ديالو، ديك البنه ديالو في الكسكسو في الاخر. ومزيوده ديال الحار، انا بقات عندي غير هادي، اللي بغى اكثر راه كيزيد على حسب الناس اللي عنده. صافي، كنسدو الكوكوط حتى نشارك معكم النهايه. الكسكسو ديال بنت الشاويه واجد، كلوه بالصحه والراحه. يلا نوضوا المعيكيزات، ها انا وريتكم كيف الطريقه ساهله ماهله ديال الكسكسو، زربان خفن. يلا بالصحه والراحه، هالبينه مع كويس تاع اللبن مريقه، وبصحتكم وبركتكم.